السلام عليكم. كاينين هاد طلامط هادو ديال مبرة محفره ديال البلاد في turquoise وال gris argenté، نقيين بزاف وغزالين، باقيين عمرهم ما تصبنوا، باقيين في حاله جيدة. نتوما هاد طلامط كلهم، ها هو التلميذ الثاني شو كدايرين، باقيين كيشعلوا داك الصقل اللي ما بين الزواقه والزواقه مازال فيهم، لانه ما عمرهم ما تصبنوا. ها هما محفرين، ها نتوما زوينين زوينين بزاف ونقيين، كيغطيو 3 ديال السدادر. كاينه 32 في 2 مترو في مترو و60، هذا ديال مترو و60 الا تلقوا له الجناب راه غيكمل جوج. شو راه الجناب ديالو اصلا منو فيهم الزواقات هما من هنا وهنا، باقيين واعرين. شوفوا مقرطسين، شوفوا تبارك الله المبره كيفاش دايرة، غزاله ديالهم. ها نتوما هاد الظهر ديالها نقيا فنين فنين، يعني بحال جداد وصافي. ها و10 ديال المخدات و3 ديال les cale dos، les cale dos ات فحال هكا طوالين مخدومين بال galon turquoise، والمخاد فيهم deux faces، كاينه الزواقه الورده هكا، وال face الثاني simple في ال turquoise حتى هو بحال هكا anti-tache. هانتوما ال face الظهر ديال المخدة راه anti-tache، حيت كانوا عندنا المخاد غير قلال وحليناهم باش نخرجوا منهم المخاد كثارين. فيهم هاد ال marron راه مغلوق غادي الكحل، فيهم turquoise وال marron بحال الكحل داخل معاهم النقري. المهم زوينين صراحة، هكذا مبهجين في الشوفه ديالهم ونقيقيين. الثمن ديالهم 650 درهم. نتوما راه بحال كما كنقول لكم هو راه الثمن مستعمل، ولكن راه هما راه جداد جداد، عمر الماء ما قاسهم باينين اصلا، يعني اللي غتجي تشوفهم اولا اللي غتديهم غادي تعرفني علاش كنهضر. ها نتوما كاينين 3 ديال les cale dos ات هكذا، 10 ديال المخيطات و3 طلامط. شتو هذا ديال 32 ها هو راه فيه الزيادة، باش اللي بغى يحيدها يحيدها. شتو خرج هي الزواقه على الزواقه، اللي بغى يحيدها عنده غير 2 متر راه مزيان، تبقى هذيك غير زايدة صافي. المهم راه كيف ما قلت لكم راه بحال جداد. 0771 24 80 85، توصيل متوفر جميع المدن. هانتوما طلامط كلهم في حاله جيدة، واعرين ومهبرين صحاحين تبارك الله. السلام عليكم. عندي هاد الكويطات هادو ديال طرز الغرزه في ال beige وال doré، فيهم 3 ديال الكويطات طوالين، باقيين هادو بحال جداد، كنعمرهم ما تستخدموا، يعني تفرشوا في الصالون ولكن ما عمرهم تصبنوا، اي واحد تفريشه هكا خفيفة. هانتوما باقيين عراضين وغلاض تبارك الله، مخدومين خدمة زوينة. غير هاد الثوب هذا ديال طرز الغرزه راه داير الثمن. هانتوما كما كتشوفوا راه فيهم ثوب من هنا ومن هنا، يعني ماشي ال face الاخر simple ولا مكملين بشي ثوب اخر. هانتوما شتي هنا كي هنا كيظهر، ما كاين فيهم لا ملاقيه لا حتى شي حاجة، مخدومين خدمة غزاله ديال النفس. اللي بغاهم مرحبا. العبارات ديالهم كاينه 2 فيهم 4 متر 4 متر قل شي 20 سنتيم، بحال نقولوا 3 متر و80 3 متر و90، 2 كاينين طوالين، والثالث فيه 2 متر و80، 2 متر و80 في 3 متر و80 3 متر و90. المهم 2 كاينين طوال وواحد علين 3. تفريشه كبيرة بحال تقريبا يغطيو شي 5 ديال السدادر. اللي بغاهم مرحبا. الثمن ديالهم 22000 ريال، 1100 درهم، التوصيل متوفر جميع المدن. نتوما راه الكويطات كيكونوا غير simple وكيتباعوا بالثمن. هذا راه هاد الثوب هذا ما شاء الله كيجي بلدي. نتوما شو كيدايرين غزالين، باقيين منفوخين وغلاضين. نتوما الكويطات تبارك الله مخدومة خدمة مزيانه، كلهم مخدومين نفس الخدمة. جمعتهم لكم باش يبانوا. شفتوا السلام عليكم اختي، عفاك عندي واحد الناموسيه هاي ديال البلاصة tapisserie، ها هي اختي. نقية، ما فيها حتى شي حاجة العيب. ها انت اختي tapisserie ديالها شتي كي دايرة من التحت نقيه. ها انت اختي ها الماطله هزيتها بوحدي، شتي من التحت نقيه، ها هي ما فيها حتى حاجة العيب. ها ال cadre ديالها tapisserie، ها هي شتي كيدير الثوب anti-tache، تمسح كلشي. ها انت اختي نقية حتى من اللور، ها هي اختي اللور ديالها شتي ما فيه حتى حاجة العيب. ها اختي ما فيه حتى حاجة العيب. مترو 90 على 90، طول مترو 90 والعرض 90. اختي هاهي بالماطله ديالها. بالنسبة للماطله ديالها مخدومة عند المعلم، فيها ال éponge و la ouate وفرشيه، ولكن اختي راه خدمة ديال النفس. انت بحال ما كايناش كاع الفرشيه. انت شو ملي كنوريك شو يدي كتغرقه، شتي رطبه في النعاس، والله حتى رطبه اللي غيجي راه غيشوفها. انت باقا مقعده وواقفه، ها اللي بغاها مرحبا بها. انت ما فيهاش حس العيبه وخفيفة خفيفة، ها انت خفيفة ريشه. شتي انا هزه راسي، هاي الشكل ديالها. هي خدمة ديال الشركة، ماشي خدمة سميتو، خدمة ديال الشركة. ها انت راه عندها ال ticket ديالها، خدمة الشركة. ها كي دايرة، ها التحتاني ديالو ما فيه حتى حاجة العيب. هاي اختي اللي بغاها مرحبا به، الثمن مناسب. لا جا غيصيبها بهذا الثمن راه غيصيب غير الناموسيه وقصار من الثمن. الثمن ديالها 700 درهم. هاي اختي الثمن 700 درهم، نقية باقا المطلق واقفة، مترو و90 على 90. اللي بغاها مرحبا به، ثمن 700 درهم. هاي اختي ناموسيه، العبار ديال بلاصة، العبار 90، طول مترو 90 والعرض 90، الثمن 700 درهم. الهاتف 046 15 34 74، كازا الحي محمدي. شكرا، بغى شي حاجة مرحبا به. السلام عليكم. عندنا هنايا عندنا خمسة ال éponge خمسة. بالنسبة للعبار عندنا مترو 96، الثاني مترو 96، الثالث مترو 96، الرابع مترو 52، الخامس 2 مترو. ها الجودة ديالهم، فيهم 70 في العرض. وبالنسبة للطلامط ها همايا عندنا الطلامط هما ديالهم باقيين نقيين. عندنا 17 مخده وعندنا خمسة طلامط، وها العبار ديالهم. اللي مهتم ها الثمن، ها العبار، ها الهاتف. وطالبين فيهم 36 الف ريال. الله يسخر الجميع. السلام عليكم. كاينين هاد الطلامط هادو ديال موبرا، موبرا محفره في الخضر ملكي وال blanc cassé، جدادين ما مستعملينش. شوفوا كي دايرين تبارك الله، دايز فيهم واحد داك السقلي في l'argenté. نتوما كاينين فيهم جوج ديال الطلامط، غير هو تلميط واحد طويل، هذا راه يغطي جوج سدادر، هذا فيه 4 متر و30. هانتوما راه طويل هذا، يعني تفرق على جوج. اللي عندها 3 متر وشي حاجة، جوج شي حاجة، هانتوما 4 متر و30 هذا فيه يتفرق على جوج سدادر، والتلميط الاخر فيه 2 متر. المخاد كاينين 10 مخدومين بالسفيفه حتى هما، فيهم جوج ديال الالوان. هانتوما غزالين تبارك الله. هادي راه موبرا ديك la qualité اللي مزيانه. ها هو الظهر ديالها، شوفوا ما شاء الله الظهر ديالها كي داير كله بالسقلي، كيكون الظهر ديالها حرش. المهم هادي راه معروفة، راه دايرة الثمن. كاينه 2 متر في 4 متر و30 في 10 ديال المخدات. ها هو التلميط الاخر حتى هو كلشي جديد، يلاه مخيطين هادو. هانتوما هذا راه الخضيضر، ما عرفتوش باين اللون ديالو، خضر ملكي. بالنسبة للمخاد راه فيهم جوج face، كاين هذا ال face هذا وال face الاخر حتى هو مبرة، حيت باش تخرج لينا الورده بزاف. ها هو ال face الاخر حتى هو جاي زوين، مبرة ديالو ديال تركيا، حتى هو فيه ال gris والخضر، blanc cassé والخضر. هانتوما كيجي الشكل ديالو قريب للزواقه ديال التلميط. شوف حتى اللي بغى يخالفهم يدير وحده هكا وحده هكا، كيجيو عاطين المنظر. وكتجي هاد المبره هادي ملسه، اللي بغاهم مرحبا. الثمن ديال هاد الطلامط هادو 750 درهم، 15000 ريال، 750 درهم. اللي عنده ثلاثة راه غادي يفرق هذا ويدي دارة جديدة، يعني راه ما مستعملاش. 10 المخدات و4 متر وشي حاجة في 2 متر. ارسال جميع المدن 0771 24 80 85. مرحبا بالجميع. نتوما الا حسبتوها راه غتلقاوها تقريبا طايحة غير بشي 30 درهم المتر ولا 25 درهم المتر. وعاد اللي عنده كتر ممكن يدخل معاهم الخديدر الملكي ولا الباج، يديرهم في الديبارات ولا راه يعطيو ديكور زوين. السلام عليكم. عندي هاد الليمطات هادو ديال المبره، مبره ديال تركيا في الكحل وال gris، هي الموردين هكا، الارضية في ال gris داخلين مع الزواق في الكحل. دارة كتغطي 4 ديال السدادر، كاينه 4 متر، هذا راه طويل فيه 4 متر في 2 متر في 2 متر. المخاد كاينين 8 كبار ديال 90 كبارين، وكاينين 4 د المزاود دايرين 4 على هاد الشكل هذا. اللي عندها المخاد ديال 70 راه تقدر تنقص من هاد ال gris، تدخل في هاد ال gris هذا هكا نقص منه باش تخلي هاد الجناب هادو عاطي المنظر. ها هما راه مخدات بالسفيفه مخدومين بال patchwork. اللي بغاهم مرحبا. طليمطات باقيين نقيين زوينين في حاله جيدة، ها نتوما كي كتشوفوا مستعملين ولكن زوينين. هاد المبره كتكون دايرة بحال ال anti-tache، ها هي غليظة الثوب ديالها، يعني ما كتجيش كتزلق ولا رقيقه. شو زوينة تبارك الله. هذه عملية بزاف الناس خداو منهم صدقوا ليهم. هانتوما اللي بغاهم مرحبا. الثمن ديالهم 650 درهم، والارسال متوفر جميع المدن. 0771 24 80 85. هانتوما كي كتشوفوا باقيين زوينين تبارك الله ونقيين. دارة كتغطي 4 ديال السدادر. السلام عليكم. كاينين هاد لامط هادو ديال الشوني في ال rose indien وال gris، باقيين زوينين نقيين بزاف. 4 ديال طلامط، هما 3 كيغطيو 4. الطلميط الاول فيه 4 متر، والثاني 32، والثالث 2 متر. المخاد فيهم 13 مخده، 13 خديه ديال 70. بالنسبة لطلامط deux faces، والمخاد حتى هما deux faces. هانتوما شوفوا ال face الثاني ديال الطلميطه غزال في ال gris في النقري كله كيتبارك، شو ما شاء الله كيفاش مضوي. المخدة حتى هي deux faces، ها هي بحالهم حتى هي في ال gris. نوريها لكم. طليمطات زوينين ونقيين بزاف كيف ما كتشوفوهم، كي ال face الاول كي ال face الثاني. ها نتوما ما فيهم حتى مشكل، باقي الثوب ديالهم غزال صبن ورد. هاد الشوني هذا بحال هذا اللي طايح رطب ماشي مخنش، بحال المبرة كيكون داير، يعني كيقولوا ليه مبرة شوني. وهذا ال face الثاني هذا كيجي بحال البروكار، كيجي الثوب ديالو حرش وكيجي mat. ومعاهم واحد 3 ديال، ماشي 3، واحد الطروفه. هانتوما واحد الطروفه كانوا مخيطات صغار ولا ما عرفتش، المهم كاينه 12 هنايا. اللي بغى يديرهم كالدوات هانتوما راه 12. اللي بغى يخرج منهم مخيطات صغار ديال الديكور، ها هما 12 وحده كاينين بحال هكا، 12 بحال هكا. واللي بغى يردهم مزاود راه غيلاقيهم ويردهم مزاود، اولا اللي عنده العبار مثلا اكثر من هكا ولا اقل من هكا يدير بهم الجناب، فهمتي. المهم كاين 12 طرف هنايا، كل طرف مدوبل من هنا ومن هنا. شفتوا يمكن هادو كانوا مخيدات صغار وحلاتهم مولاتهم ما عرفتش علاش. المهم ها نتوما راه كاين 4 متر في 2 في 32. نتوما هذا ديال 4 كما قلت لكم، ها هو شوفوا كلشي نقي. فيه واحد الملاقيه ها هي جات الوسط نيشان، راه ما بيناش الزواقه على الزواقه، ولكن اللي بغى يحلها اللي عنده جوج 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 في الواحد اللي يحلها، ها هما الجناب راهم كاينين، فهمتي، يعني ما غيخسر والو. اللي عنده 4 متر مشروكه راه مزيان. المهم النقا ما نهضروش عليهم، غزالين تبارك الله، مبهجين ومفتحين اللون ديالهم. الثمن ديالهم 600 درهم، والارسال متوفر لجميع المدن. 07 71 24 80 85. اللي بغاهم مرحبا به، راه غادي يدي النقا تبارك الله. يعني راه ما كاينش شي حاجة ديال العيب بصفة نهائية. المخاد راه 13 خديه كلهم تا هما في حاله جيدة. ها السفيفه ديالهم هانتوما، ما فيهم حتى شي مشكل. ها كي الوجه كي الظهر. اللي بغى شي حاجة مرحبا. السلام عليكم اختي، عفاك اختي عندي واحد ال encastré ها هو نقي ما فيه حتى شي حاجة العيب. ها هو العافية ديالو زرقاء شاعلين بربعه، ماركة ديال ويربول. ها هي اختي ماركة ويربول، ها هي نقي ما فيه حتى شي حاجة ديال العيب من التحت. ها هو التحت ديالو نقي، ها هو يجي راه غيشوفو. ها هو اختي ما فيه حتى حاجة العيب. اللي بغاة مرحبا به. الثمن 350 درهم، 7000 ريال. اللي بغاة مرحبا به. شاعل مجهد، هانتي العافية ديالو مجهده بربعه شاعلين. اللي بغاة مرحبا به. الثمن 350 درهم. Encastré 4 الكوانين، الثمن 350 درهم. الهاتف 046 15 34 74، كازا الحي محمدي. شكرا. بغا شي حاجة مرحبا به.